ننتقلوا الاخوان دابا les options. ف les options فهما عامرين الاخوان، بجوجهم des options عامرين. فباش ما نطولش عليكم، فيهم climatisation automatique bi-zone، فيهم بجوج démarrage ب start و stop و keyless، فيهم بجوج les sièges électriques، فيهم بجوج les jantes 19، فيهم بجوج. هاد les options اخوان يمكن كانوا في شي سيارة اخرى كنظن ان الثمن غادي يفوت ل 45 مليون، يقدر يوصل حتى ل 50 مليون. فالثمن ديال هاد النسخة ديال BYD Seal 1.5 DM 217، فهي l'entrée de gamme، هو كتبدا من 36 مليون. هذا هو الثمن ديال l'entrée de gamme. وسيارة هافال A6 1.5 W 217، l'entrée de gamme حتى هي، فالثمن كيبدا من 34، فالفرق واحد 20 درهم، 20 الف درهم، فهو ماشي شي فرق كثير. فغادي ندير واحد التحليل، غادي نقول لكم شكون اللي غادي يصلح ليه ال BYD Seal وشكون اللي يصلح ليه الهافال A6. ولكن هذا كيبقى تحليل ديالي شخصي، فتنتوما ديروا البحث ديالكم باش يكون الاختيار ديالكم صحيح 100%.